السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبأحسن صحة. وانتم تشوفوا في الفيديو تاع نهار اليوم، موديلات اليوم ولا اروع. بدون اطالة نبداكم باول موديل. هاد القندورة جاية style kabyle بقماش ال viscose. اما هاد الموديل هادي بقماش المليفة satinée. اما هاد القندورة هادي بقماش الكراب. نمر لهاد الموديل، هادي جاية style caftan بقماش الجوهرة. اما هاد القندورة حاجة في ال simple بهاد القماش الروعة، نوعية القماش الفيبران. اما هاد الموديل هادي بقماش فازات imprimé. كاين هاد الموديل بقماش الكراب. اما هاد القندوره هادي بقماش الفيبران. اما هاد الموديل هادي بقماش ال bisou bisou cristal. اما هاد الموديل حاجة في ال simple robe métis بقماش ال viscose. اما هاد القندوره هادي بقماش الفيبران. اما اخر موديل معنا هادي بقماش الفيبران. كان هذا هو la vidéo تاع نهار اليوم. بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في فيديو اخر مع موديلات اخرى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.